لذلك انظر الى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه حينما مشى مره في شوارع المدينه فوجد رجلا كتابيا ضريرا يطلب بابا من ابواب المسلمين. لا، راجل كبير، راجل كتابي في وقت متاخر يطلب باب من ابواب المسلمين. فاوقفه عمر بن الخطاب قال اي كتابين انت؟ يهودي ولا نصراني؟ قال يهودي. قال وما الذي اتى بك هنا الى هذه الساعه؟ قال يا امير المؤمنين الحاجه والسن، انا فقير وسني كبير مش قادر اشتغل. فاخذه عمر بن الخطاب، اخذ بيديه الى بيته، الى بيت عمر نفسه، هو الان امير المؤمنين ورئيس الدوله، واعطاه حتى اتم له ما اراد، اداله كل اللي هو عايزه. ثم ارسل الى خازن بيت المسلمين قال له اجعل لهذا نفقه شهريه، الراجل ده يبقى له نفقه تبدا من مال المسلمين، وابحث على من هو مثله واعطي له نفقه شهريه. ثم قال له عمر كلمه خلدها التاريخ له، قال والله لا خير فينا ان اخذنا شبابه وخنا شيبته. والله ما فيش خير فينا لو الراجل ده لما كان شاب كنا بنجيبه ونشغله ونعمله، ولما سنه كبر رميناه بقى ما عادش له لازمه. فلا خير فيك حينما كان ابوك بصحته وبعافيته ويعمل ويكد وياتي لك بكل ما تحتاجه من اكل ماكل ومشرب وملبس، كان ابوك ده راجل كويس ومحترم. اول ما كبر في السن وتعب بقى راجل ملوش لازمه وبنضحك عليه وبنصرف منه. فلا خير فينا ان اخذنا شبابه وخنا شيبته. فاذا هذه دروس نتعلمها من عمر بن الخطاب. وخد بالك عمر بن الخطاب بيعمل كده مع مين؟ مع رجل كافر. انا مش بقول لك بقى مسلم انت انسان كافر، فما بالك بكلمك على مسلم، والمسلم ده قريبك ده ابوك او جدك، يبقى الاحسان عامل ازاي؟ اذا كان هذا احسان عمر مع الكافر فكيف يكون احسانك مع المسلم الذي هو في بيتك؟ الراجل اللي في بيتك ده له عليك حق الاسلام وحق القرابه وحق الجيره وهو قاعد في نفس البيت وحق الصله وحق بر الوالدين، له عليك بيك حق وانت بتسيء له. ازاي يكون الكلام ده؟